Et nous demande la séance تاعنا أنا حنديرو la solution تاع deuxième homework pour la série ديالنا. Le travail اللي كان demandé في هاد homework c'était de faire allumer une LED une pin analogique كامل les valeurs تاع signal analogique سما من 0 حتى 255 بان با دو 5 سما تريح نزيدو في لاتونسيون هذيك ب 5 تكون 0 من بعد 5 10 ماشي 5 فولت رانا نهضروا بالانالوجيك من 0 ل 255 255 هي 5 فولت هي تقابلها 5 فولت حنا دوكا نهضروا على لي فالور انالوجيك تسمى من 0 حتى الماكسيموم 255 بان با دو 5 وكي تكمل تشارج تما توصل للماكسيموم تعاود تبدا تطفى من 255 ل 0 كي تبدا تنقص بان با دو 5 تاني وكاين اون كونديسيون في هاد العفسه كي تكون تشعل ولا كي تكون تطفى كي ندوز على لا فالور 100 ولا فالور 200 كاين ان بوزور يشعل تاني دونك انا حنسحقو اون كارت اردوينو اون لاد اللي حتكون كونيكتي لون بين انالوجيك انا خيرت لا بين 3 لا سورتي ديالها راح تكون كونيكتي لون ريزيستانس ومن بعد تروح للا ماس ان بوزور يكون كونيكتي لون بين خيرنا لا بين 8 لا سورتي ديالو تروح للا ماس تاني دوكا ندوزو للبروغرام عندنا قلنا لا لاد في لا بين 3 والبوزور لا بين 8 بون انا خيرت هادوما نتوما ليسونسيال في لا لاد ما تخيروش اون بين هكاك برك لازم اون بين انالوجيك تما اللي فيهم تيلد لا لاد حتكون سورتي والبوزور تاني لاحظتش راني خرجت نوض من اردوينو تما لي دو راهم حيكونوا سورتي ومن بعد قلنا بان حابين نشعلوا لا لاد هادي من 0 حتى ل 255 ان با دو 5 باش نديرو هاد العفسه لازم نوتيليزيو اون بوكل اللي هي فور لا بوكل فور هادي فيها 3 بارامتر الاولانيه سي منين تبدا هاد لا كونديسيون تحسب دوزيام سي لا ليميت ديالها تسمى كي تعطي لها الديبي ولا ليميت راك عطيت لها انترفال اللي حد تمشي فيه والبارامتر الاخراني سي لو با اللي تزيد فيه في هذاك الانترفال دونك عندي فور الثانيه لازم نعطي لها اون فاريابل تمشي بها جون هي تبدا تزيد باش توصل للماكسيموم تسمى لازم اون فاريابل نديكلاريو لا فاريابل ديالنا نخيرو حنا لا فاريابل اي نبداوها من 0 تسمى اي راهي 0 هكا اردوينو مديكلاريين بلي كاينه اون فاريابل اي القيمه ديالها 0 تسمى فور اي نديرو بلي كي تكون ايغال 0 الاي ديالنا في الفور سيباريو بين لي بارامتر بوين فيرغول تسمى هكا عطيت لها منين تبدا من بعد نعطي لها لا ليميت ديالها قلنا لا ليميت ديالها هي 255 تسمى واش نقولوا لها نديرو الانترفال الاي من 0 ويدي كامل لي فالور لي تحت 255 تسمى انفيريور ويدي 255 تسمى ايغال ا 255 تسمى الانترفال ديالنا يبدا من اي ايغال 0 حتى اي ايغال 255 مع يدي كامل لي فالور اللي تحت 255 ومن بعد البارامتر الاخراني سي لو با نقولو زيد لي ب 5 تسمى يدخل الاي راهي 0 يدير هذيك العفسه راهي داخل البوكل فور بعد يزيد الاي هذاك يزيدلو بخمسة ومن بعد ديك الاي هذاك ينكريمونتي بخمسة تسمى كان 0 يولي 5 مازالو صغير على 255 يزيد يدخل يدير هذيك العفسه اللي قلناها له ويريح يدير هذاك البوكل حتى يوصل ل 255 اون فوا يزيد بخمسة يتيستي يلقى بلي الاي ديالو راهو كبير على 255 سما يخرج من لابوكل يروح يدير عفسه واحده اخرى باش نعطولو البا توجور نقولو اي نقولو بلي راك حايد نانكريمونتيوه ولا نديكريمونتيوه حنا رايحين نانكريمونتيوه دوكا من بعد توجور دير ايغال 5 هكا معناتها راك تقولو البا الاي ديالك زيد بخمسة هكا لا سينتاكس ديالو نحلو لاكولاد توجور فيريفيو بلي لاكولاد ديالكم مغلوقه دونك كي تحقق هاد العفايس اللي درناهم نقولو واش يدير حنا رانا حابين كي يكون الاي هكايا نشعلو لا ليد ديالنا بلي فالور تاع الاي هذا فيو كان في الانالوج تسمى نكتبو انالوج سورتي تسمى رايت
انا حابين نشالو لا لاد بلي فالور تاع الاي. هاي دوكا لا ديفيرونس. دوكا في عود ما نقعد نكتبلو اشعل لي لا لاد ب10 ومن بعد شعلي لا لاد بون تسمى شعلي تكون زيرو، من بعد نقولو شحال هذه ب5، من بعد 10 15 ونقعد نزيد. تيماجينيو شحال نقعد نكتبلو من الزيرو حتى 255 غير ب5. تيماجينيو شحال منين دو كود. تسمى في بلاصه ما ندير هادي ندير غير هاد الانستركسيون، هو راح يفهم باللي الاي ديالنا رايح غير يتبدل مع الولي يعطيلو القيمه زيرو، بعد يزيد ب5، من بعد يريح يزيد ب5 تيوصل 255 يخرج من هاد لابوكل. لهنايا كي يكون لا ديالي تزيد في لانيمينيجيتي ديالها ب5، اني حابه كي توصل هي راهي تزيد وفي هاد لابوكل كي توصل لل100 ولا لل200 البوزور يشعل. تسمى داخل هاد لابوكل فور وهي تقعد تنكريمونتي وتزيد لانيمينيجيتي تاع لا لاد، نقولو سي دونك نقولو اف الاي وصل ل100 ولا تسمى كي نديرو او باردوينو هكايا تندار هاد لي دو بار هادو معناتها او. تسمى اذا كان اي ايغال 100 ولا اي ايغال 200 نحلو توجور لا كولاد ونفيريفيو بلي مغلوقه. اذا تحققت هاد العفسه اشعل لي البوزر. سينون تسمى else في لي فالور الاخرين تاع اي ابار 100 و 200 البوزر تخليه طافي. دونك البروغرام كي شاو حيجي يدخل الفور يفيريفي يلقى الايغال زيرو يشعل لا ليد بالقيمه تاع الاي، من بعد يفيريفي اذا الاي كان 100 ولا 200 يشعل البوزر، ما كانش 100 ولا 200 يطفي البوزر يعاود يدخل الاي تكريمونتا ب5 ما كان 0 يولي 5 ومازالو صغير على 255 يعاود يزيد يفيريفي هاد ويريح يعاود يدخل لهنا ويزيد ب5 ويفيريفي حتى يوصل 255. كي يلقاو بلي راهو كبير 255 ما يديرش هاد العفايس كامل ويحبس البروغرام. اني حابه لهنا كي يوصل 255 ويخرج من هاد البروغرام كامل نقولو عاود طفي لي تمشي طفيها لي ديريكت، طفيها لي كيما شعلتها بالعقل. بصح واش ندوك الكونطرير الاي راهو 255 ماشي زيرو، تما حيبدا من 255 ويريح ينقص ب5 حتى يوصل للزيرو. دونك فور اي ايغال كي راح يخرج الاي منا راح حيكون ايغال 255 بوان فيرغول اي. مادام الاي راهو كبير على الزيرو تريح دير لي هاد العبسه كي يوصل ايغال زيرو يحبس سوبيريور و ايغال زيرو ندير قيمه زيرو تاني و توجور بلو با دو 5. بصح هاد الخطره نقص ماشي يزيد موان ايغال 5. توجور نقولو شكون راح يدير لي فالور تاع الاي هي لا لاد ولا ميم كونديسيون. اذا كان الاي ايغال à 100 ولا 200 البوزر يشعل، سينون البوزر يطفى. لو كان كنت حابه ندير اند نديروها هكا، هادي اند وهادي او سما الاخرى اي وهادي او. راني حابه ندير هادي او سما سوا 100 سوا 200 ماشي 100 200 اون ميم طون فيو كو الاي راح يكون واحد سما امبوسيبل راح يكون 100 200 اون ميم طون. سما سوا يكون في لا فالور 100 يشعل البوزر ولا كي يكون في لا فالور 200 يشعل البوزر. هذا هو البروغرام ديالي. نزيدو برك انديلي لهنا جونغ كي يكون يشعل لا لاد باش نشوفو باش قلنا بلي الميكرو كونترولور ديالنا غابيد بزاف سما نديرولو انديلي باش نشوفو شونجمون تاع ليطا. نديرو انديلي تاع 1 دومي سكوند نكومبيليو باش نشوفو لي زيرور. كاينه اون ايرور بون ليرور هاي لهنا قلنا بلي كي نكومباريو زعما راني حابه نمد كي نكون حابه نمد اون فالور اون فاريابل ندير ايغال وحده تسمى نقولو اي ايغال هاد لا فالور. بصح كي نكون نكومباري في ليغاليتي ولا في كاش عفسه توجور ندير دو فوا ايغال تسمى زوج خطرات. كي نديرو دو فوا ايغال راني نقولو فيريفي اذا الاي كان ايغال هاد لا فالور. وهنا واش انا حابين فيريفيو
لا فالور تاع الاي. تسمى في الكومباريزون كي نديرو دو فوا ايكال معناتها نقولو اذا الاي راهي تساوي 100 ولا اي تساوي 200. cette fois-ci ما كاش اون ايرور. دوكا نتيليفرسيو ونشوفو. هذا السيركوي ديالنا on a relié بوزور مع لا بين 8 ولا سورتي ديالو راحت لا ماس ولا لاد خيرنا لا بين انالوجيك 3 لا سورتي ديال لا لاد راحت لا ريزيستانس لا ماس. دوكا نتيليفرسيو ونشوفو اسكو البروغرام ديالنا هي جوست. تبدا من زيرو تريح تزيد توصل 255 كي تكون تزيد حيصوني البوزر في لا فالور 100 بعد تزيد يطلع يصوني في لا فالور 200. كي يوصل الماكسيموم لا ريد ديالنا حتعاود تحبط لا لومينيزيتي ديالها تزيد تصوني في 200 من بعد تزيد تحبط نزيد تصوني في 100 حتى توصل للزيرو.